مهما كان هدفك اسعى له، ولا تسمع حق الكلام السلبي. ومهما تسكرت الأبواب بوجهك تذكر أن الله معاك، واسعى دائما واحمد ربك على كل شيء، على كل أمورك، وكون صامت بأمورك. لا تتكلم عن أهدافك قدام أحد أبدا، أهدافك خاصة لك شخصيا. أشوفكم في فيديو ثاني. معاكم الإعلامي مطير المطيري.